اني عايش في اغنى بلد على الكرة الارضية. انا واحد من الفقراء من ضمن تقريبا 45 مليون، واكثر الشعب العراقي فقير. انا من عندهم تقريبا 90%، اكثر اقل، توقعاتي اكثر، 90% من الشعب العراقي فقير. اغنى بلد بالنفط الخام وباقي الارزاق، والشعب العراقي فقير. ليش؟ شوف الحكومة شو تسوي. الحكومة بنفسها من أكبر راس، أكبر دائرة حكومية إلى أصغر دائرة حكومية، كلها تبوق. لو كل الناس تمشي عدل ما كان العراقي يصير فقير مثل باقي الدول العربية. الدول النفطية ما تدفع ضريبة. الدول النفطية كل مواطن لما ينولد حيحصل راتب نفطي. ليش؟ ليش احنا من دون الدول النفطية المواطن الواحد كل شي ما يحصل من أرباح النفط؟ مع الأسف على الدولة العراقية ما تستغل طريقة نظامية وأصولية لكسب المال، بس بالحرام، بس يريد يحط فلوس بجيبه، حلال أو حرام. تقدر تشرد من عندي ومن كل الناس، بس تقدر تشرد من الله؟ مع الأسف الشعب العراقي، أمة محمد وشيعة علي. السلام عليكم.